السلام عليكم. السلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ ها الشعيبيه ها هي بانت ليكم. كي دايرين؟ مع الصحه هانين. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي، ونلقاكم هذا الفيديو اليوم ان شاء الله بصحه جيده يا ربي. ان شاء الله تعالى يا ربي يدخل عليكم هذا رمضان بالصحه والسلامه وبكل ما كتمناو يا ربي. رمضان مبارك سعيد على كل وحده كتعرفني، كنقولها رمضان مبارك سعيد عليك بالصحه والسلامه. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غندير واحد التحليه ديال الحامض اللي كتجي لذيذه كتحضر معنا في 5 دقائق، مكونات سهله وبسيطه. نتمنى تجربوها لانها كتجي غزاله، ديروها للسحور او للفطور وكتجي بنينه، الكبير والصغير ياكلها. قبل ما نبداو نصليو على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. البنات ما تبخلوش عليا بلايكاتكم والتعاليق زوينه، وشكرا للجميع ومرحبا بكم. غادي نحتاجو ان شاء الله لهاد التحليه نص لتر ديال الحليب، 2 معالق ديال لا كريم باتيسير، ممكن ديروا مايزينا. هنا عندي 6 حتى 7 حتى 8 معالق ديال السكر، يعني قد ما نقصت الحلاوه كيجيو زوينين. عندي هاد يوغورت كريمي، معلقه كبيره ديال الزبده، عصير ديال حامض كبيره هانتوما كتشوفوا يعني نص كاس تقريبا. وهنا عندي لي زيت ديال الحامض وواحد البيضه. هادشي اللي غنحتاجو ان شاء الله. ندوز دابا للتطبيق ديال الوصفه. ندوز على بركه الله دابا نطبقوا الوصفه ديالنا. كناخذوا البيضه، بسم الله، كناخذوا السنيده وكنحاولوا نقربوا مزيان. صدقونا البنات هاد التحليه راه كتجي زوينه زوينه زوينه. نتمنى من الله انكم تجربوها، راه غادي تعجبكم اكيد. وكنزيد دابا لا كريم باتيسير، وواحد القياس ديال الحامض، عفوا ديال الحليب، غير اللي نخلطو فيه باش ما يبقاش من دوك الحبيبات. نتوما كتشوفوا ما بقاش الحبيبات نهائيا. صافي نكملوا هذاك الحليب كله. كنزيدو داك الزيت ديال الحامض صافي، وغادي نحطوه دابا في البوطه. صافي البنات، من بعد ما حطيته فوق النار ما نوقفش على التحريك، ضروري نبقى نحرك باش ما تنزلش ليا هذوك العناصر لتحت ويجيني محروق. انا بغيتها تجيني لذيذه وغتجيني زوينه والله القسم البنات. واخا كنحلف لكم بانكم لا جربتوها غتبقاو دائما ديروها، لانها كتحضر في 5 دقائق ودغيا كتبرد، يعني حتى لاخر لحظه كاع تحط ديروها في الفطور او في السحور، كتجي لذيذه الصراحه الله. ونتمنى البنات انكم تجربوها وتخليو لي تعليق زوين، علاش لا. وشكرا كاع البنات اللي تيكتبوا لي تعليق زوين، والله العظيم حتى كنفرح بهذوك. كنقرا تعليق بتعليق، والله القسم البنات كنقرا تعليق بتعليق وكنفرح. دابا بدات كتعقد لي هاد التحليه، وزدت الحامض، العصير ديال الحامض، وغادي نبقى نحرك دائما ونتوقفش على التحريك. صافي راه تقريبا راه وجدات دابا عندي التحليه ديالي. كي قلت لكم والله القسم حتى كنقرا تعليق بتعليق، والله ملي كنقراهم حتى كنفرح. اي والله يجازيكم بالف خير، ونتمنى دائما تتابعوني وتشجعوني يا ربي. تبعوني وان شاء الله غادي تشوفوا الجديد باذن الله تعالى، ونتمنى انكم تفرحوا ليا وتعاونوني يا ربي. كي قلت لكم ها نتوما شفتوا دابا راه قادت. صافي من بعد ما زدنا داك الحامض، العصير ديال الحامض، غادي نحيدها من فوق النار. صافي راه بدات كدير ديك الفقاعات اللي يعني راه اختارت تماما، وجات كتجي كريمي وكتجي ملسه بزاف بزاف بزاف، يعني ملسه ما فيهاش لا حبيبات لا حتى شي حاجه. وداك الزيت ديال الحامض كيزيدها واحد اللذه خاصه ديال داك العصير ديال الحامض المركز اللي كنت درت معكم في القناه.
يعني ملي كتحتفظوا بدوك لي زيست كينفعوكم في بحال هاد الوصفات. هانتوما كتشوفوا دوك الفقاعات صافي دابا حيدتهم فوق النار مباشره. غنزيد ديك المعلقه ديال الزبده اللي كتكمل داك اللذه وكتعطي داك البغيون. غادي نزيد هذيك المعلقه ديال الزبده كبيره وغادي تذوب دابا نيت لان باقا تحليه سخونه. غادي تذوب ديك الزبده ونزيد هذاك اليوغورت كريمي. اي يوغورت ديرو غير ما يكونش فيه النكهه. ممكن ديروا ديال الحامض بنكهه الحامض ممكن، الا ما لقيتوش ديروا غير بحال كيكون يوغورت طبيعي ما فيه حتى شي نكهه باش تبقى لينا ديك النكهه ديال الحامض طاغيه على التحليه. صافي ها انتم كتشوفوا الخليط كله جا ملس تماما. صافي وديروا الزليفات او الكؤوس اللي موجود عندكم في الدار. انا غادي نقضي غير بهاد الكيسان اللي عندي، راه حتى هما كيقضيو بالغرض يعني راه كيجيو زوينين. تيعجبوني انا ندير هاد الكيسان لهم شفافين كيشهيو اكثر. صافي غادي نخوي الخليط ديالي في هذاك الكؤوس. ها هما شفتوهم ديال الزيت. صافي غادي نخوي داك العناصر هذا التحليه ديالنا غادي نديرها في هذاك الكؤوس كيف شفتوا ونزينها. الا كان عندكم طريفه ديال الفخيز او الفواكه اللي موجوده عندكم. انا غادي ندير لها غير دوك خديت واحد القبيطه ديال النعناع بيني وبينكم قطعت لها دوك الوريدات اللي الفوق هي باش غادي نزوق هاد الكؤوس ديالي كلهم وندخلهم للثلاجه حتى يبردوا. نخليهم بعدا هنايا حتى يبردوا واحد شويه عاد باش ندخلهم من الثلاجه. هانتوما كتشوفوا تبارك الله راه كتخرج كميه زوينه. هنا عندي 5. ايوا بيني وبينكم معايا زوينه ناكل جوج ونعطيهم هما واحد واحد. الله والله الا كتجي لذيذه وحق الله العظيم. صافي غنخليها حتى تبرد واحد شويه وندخلها للثلاجه ونوريها لكم في الشكل النهائي ديالها كيفاش كتجي. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال التحليه ديالنا ديال اليوم. صدقوني كيجيو لذاذ من داكشي الرفيع البنات ودغيا كتحضروا معنا يعني في 5 دقائق هانتوما عندكم تحليه للفطور او للسحور ممكن تسحروا بهم. هنا زينتهم بداك الزيست اللي كان درت اللي حيت من العصير ديال او الحامض المركز. دي زيست اللي كنت احتفظت بهم قلت لكم نديرهم في الحلويات وداكشي هما اللي زوقت بهم باش ياكلوهم وليداتي ما يجيهمش لا مرين لا حتى شي حاجه حيت فيهم ديك الحلاوه ديال السنيده اللي كنت درت في العصير المركز ديال الحامض. وهنايا خديت واحد القبيطه ديال النعناع حيدت لها دوك الوريدات ديالها كلهم هما زينت كيف كتشوفوا من الفوق. صافي هذه هي التحليه ديالنا ديال اليوم ان شاء الله تعالى. نتمنى البنات انكم تجربوها وتعجبكم ولا عجباتكم كنقول لكم دائما ما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم الزوينه اللي كتخليو ليا واللايكات وحاولوا تكبروا قناه صفاء الشهيدي لان محتاجه الدعم ديالكم. وانتظروني ان شاء الله قريبا ان شاء الله نبان في القناه ديالي. نتمنى انكم تشجعوني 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 بزاف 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 بزاف. كنقول لكم البنات رمضان كريم يدخل عليكم بالصحه وبالسلامه وبكل ما كتمناو يا ربي. ونتمنى تصالحوا مع انفسكم وتصالحوا مع الناس اللي مخاصمين معاهم كاع اللي مخاصمه مع شي وحده تمشي تسبق هي الاولى وتصالح معاها باش الله سبحانه وتعالى انه يغفر لنا وليكم يا ربي. ونتمنى تصوموا على خير وبخير ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد البنات. الى ذلكم الحين استودعكم بالله الذي لا تضيع ودائعه. كنقول لكم شكرا على التعاليق واللايكات. ولاول مره كيشوف الفيديو ديالي او القناه ديالي ما يترددش يضغط على الجرس الاحمر والمربع الاحمر ويفعل الجرس باش يوصل ان شاء الله دائما الجديد. وانتظروا مني دائما الوصفات السهله والبسيطه والجديده اكيد ان شاء الله في الشهر الكريم يا ربي. الى دائما بقى لي الا نقول لكم تبارك الله عليكم. نتلاقاو في فيديو جديد في امان الله وحفظه. رمضان مبارك سعيد عليكم في امان الله. السلام عليكم. صفاء شهيدي كتبغيكم.